لكم يا طويل الأعمار كان فيه إخوان اثنين رزقهم الله، كل واحد رزقه بورع، هذا جاله ولد وهذا جاله بنت، زين. والإخوان ذولي الله منعم عليهم ورزقهم فلوس والحلال وخير واجد عندهم. المهم قالوا ما نبي الحلال ذا يطلع برا، نبي نزوج الولد، يعني نزوجهم عشان الحلال ما يضيع ولا يتفرق ولا يخسرون. الوكاد والله يقدر الله على ابو البنت ويتوفى ويترمل حرمته. اكيد عم البنت كنه ذل ان الحلال يتفرق ويروح، ويكلم ام البنت قال لها انت ترى لو تعرسينه وغيره تراني بسحب البنت من عندك باخذها. مسكينه ام البنت تبي العرس، ما في ما بالعرس والله هي تصبر، تبي بنيتها بعد هي تصبر وتقعد. الوكاد جها رجال كويس. الوكاد يوم جها رجال يعني ما شاء الله عليه خير وزين وكل شيء، كذا لابو بنتي لابو الكلب حجلان، والله هو يخطبها ويتعرس عليه. والله يجي عم البنت وياخذها من عند امها ويسكنها معه، ومرته مرت عمها مروحة قيشره لا يبي تهتم بها، يعني هكذا من غير مهتمة بورعها وتلبسه وتكشخ وتضبطه، وابنيها مسكينه ذي حتى ما تمش خشمها حالتها. انا اكيد حتى ولا شو اسمه ولد عمها يوم يعاين فيها الورع له كارهها من غير واسخه وحالتها حاله ومن غير ذبان عليها، ومسميها اسم. وش مسميها وشو؟ دويده ام الذبان، يعني من غير مروحه وخشمها يصب دايم والذبان متجمع فوق راسها، كاره. خبرون بعض البنات انتم وهي صغيره تجيك وجهها تقول ها، لا كبرت سبحان الله زانت ومشت امورها، والله وهي تكبر وتزين البنت ما شاء الله جت متروع. اكيد عاد كبرت البنت وتغطت عن ولد عمها وصار ما عاد يشوفها، لكن راسخ في راسه انها دويده ام الذبان ما عاد فيها. اكيد كان ابوه وامه يقردنونه يا ابن الحلال عرس على بنت عمك عرس عليها، هو راكب الراس انا اخذ دويده ام الذبان، والله لو كان ما يبقى من البنات الا هي. ومع الوقت هو يعاين البنت الا خاطبني واحد رايح وواحد جاي، العالم قد خطبها ليل ونهار دويده ام الذبان. بسم الله الرحمن. والله يجي مرة واحدة من برا الديرة له رجال ما شاء الله عليه شهم وفلوس وخير ومزون ومعروف عند ربعه وشيخ، قال بس نزوج. هم والله يعطونها الاوكي، قالوا بس تم وزوجناك يا مال الشام. هذاك ولد عمها ما فكر ولا طق في راسه الا يضحك على حظ الاقشر، يقول هذا حظه اعوذ بالله. ويجي عاد يوم تجهيزها للعرس وهو ياخذها عمها قال بطلعك سويتك الحلال حقك بخليك تشوفينه قبل لا تروحين. عاد يوم جت تطلع مع عمها كانت توهم مكشخينها ومحنينها ومضبطين من راسها فل تروع ما عاد وراها شيء. يا طويل العمر وهو يتمشى هي وعمها عند الحلال، لهذا ولد عمها يمر هو يعاين في ابوه لمع زول حرمه وشافها سخر قال هذه من هي. المهم هو يروح لامه هي ينشدها يا امها المراه اللي مع ابوي من هي؟ قالت هذه يا ابو زق دويده ام الذبان اللي انت صدد عنها ونعنبها القذى اللي ما على رجال. وهو يموت في محله من الغبنه، قال هذه دويده ام الذبان والله بنت عمي ولا اولابها. طمع يوم شاف الزيقه والله بعد تروح عود على امه تكفيني يا يمه تكفيني يا يمه بنت عمي يا يمه يا عم الريح وقض برضك يا السلقه يوم انها عندك وانت تصدد عنها. والله ويجيه ابوه قال له يا اسمع بيض وجينا مع انسبان انا بك تشيل الحين عفشهم وحلالهم وتسوقه معهم لين يصلون ديرتهم. حلو. والله هو يركب فرسه ويقوم يمشي معهم، وهو هي بنت عمه تمشي قدامه ورجالها يمشي جنبها، وهو يباريهم ويمشي يمينهم ويسارهم، وهي تدري انه مات من الحره يعني يوم شافها زين، وتشوف عيونه حالته حاله ما هو برفيجها الاولي من غير عيونه ما تطيح عنها، وهي تقوم تسحب وتقوم تمغط قدامه تبى تقرا فاقع عند سبده يوم مسميها دويده ام الذبان. طول هالسنين يا سلوقي ولا عندك ولا عند فيني. اكيد وهم يمشون في الطريق ولد عمها يهوجن ويقول قصايد ويقول اكيد انه قال لها قصيده سمعها يا رجالها. قال انت وش قلت؟ قال يا طفيلات الريم يا شرد المها سايلكم برب العرش وين تلفون؟ قال انا طفيليات المها بصوت واحد يسمع من هو بالهوى مفتون، نلفي على شهم كريم مجرب لطالبت عليها الاشياء تهون، لو تطلبه بعز شيء عنده يقول تم وما تبي مضمون. يقصد من هو؟ يقصد زوجها زوج دويده ام الذبان. يوم سمعه رجال دويده قال انت وش تبي نعنم ابليسك والله اللي تبيه انه اللي يصير غصبا عن اللي يرضى واللي ما يرضى، هذاك شيخ وقرم يعني بعد. قال يا اخوك انا ما بي الا شيء واحد، انا ما بي الا بنت عمي، ما بي بنت عمي تطلع من عندنا. هو تسذوه من جده رايح مخليها، لكن هذا الرجال كلام. والله هو يمسك ويسلمها خطام الفرس، قال هذا خطام فرسها، هو يسحب الخطام اللي يجي على الفرس هذا الحبل، عرفت الحبل؟ ايه هذا الحبل، وياخذ ويشد يقوم يركض. والله هو يعود للديره ومعه دويده ام الذبان وياخذها
هو يوصل هناك وهو يعرس عليها ويعيشون في امان وسلام واستر الله عليهم. تبى الحكمة أنت، أنا خبرك تبى الحكمة أنت، متدورون الحكمة. الحكمة هي طويلة العمر. لا كانت بنت عمك الحين ولا بنت خالك وجهها تقول ذراعي، انت تخبرها صغيرة شوشتها شهبة، وجهها ملتوي وحالتها حالة كلب واحد. ترى بنت تكبر وتزين يا اخوي، لا تكون تحكم عليها من وانا صغيرة وخلاص ثم يجيك مجاذا. وبرضه في نفس الوقت لا تمنكح يا اخوي وتشوفها صغيرة مزيونة تحسبها بتاقد مزيونة لا تكبر. بكره تاخذ على وجهك انا الزبادي اللي عندي ذا ما ودي اوريكم اياه والله انه يروع شكله.